مرحبا عمو، تفضل. مين هي؟ جارتنا يوب، جارتنا. جارتنا. جارتنا ام عبدو يوب. جارتنا. ايه. نسلم عليها ابو حلمي. اهلين عمو. شلونك؟ اهلين. شلون صحتك؟ الحمد لله الحمد لله. هاتي بوسه. يلا انت بسعر ابوي، تفضل. من راسك؟ لك من وين؟ من التم. وليه؟ على قدي ان شاء الله. يا يوم احمر يوم يوم دخيل الله فضحنا فضح. لا تواخذيني الله يخليكي، بحب يمزح. ايه شوف يا ليش زعلت؟ الله وكيلك سعرها بسعر مرتي الله يرحمها. كنا انا وياها طول عمرنا مثل الاخوات. وين؟ نعم يوم. هاتي لي كاسة المي، بدي اشرب مي. اي يلا. تعبان انا، بدي اشرب مي. يلا يوم. هي المي يوم، تفضل. يا عادي. يا يو. على مهلك يوم. ما تخافي، بتوازن بتوازن. خليني ساعدك يوم. لا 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 مش لحالي، انا لساتني قوي. شو صار معك يوم؟ والله ما بعرف شو صار لي، لا الكاسة عم تطلع ولا راسي عم ينزل. يلا بلاها مو مشكلة. يا طيرة ما نروح دقدق على كل باب، سلم عليهم. بالصبح وغياب، ونشوفك وليف الروح قل له. بدي لك انا ما في غيره هالمطرب، كل يوم بحطوا لنا اياه بالتلفزيون. سمعتك ختيار النحس كركمه. شو؟ معك معك تتعود علي غصب عنك. عم تجاوب كمان. لا عيب عيب عيب. روح نلع. عيب الشوم عليك. الشوم عليك. روح لك روح لك، لا تجاوبني. ونشوفك وليف الروح قل له انا المجروح، قل له وليف الروح لا لا لا. يا طيرة ما نروح دقدق على كل باب، سلم عليهم. على مين؟ على مين عم تدقدق انت؟ ها؟ على مين عم تدقدق؟ على امك. ما سمعت على مين؟ على امك. فشك بتمك. لا مطرب رزيل انقلع من هون. لا عيب عيب عيب. تفو. لا عصب. مو عليك، هي مشان امسح لك البلوت. اي فكرت علي. هي وحدة ثانية. اخ لا تفو. هي مشان تمسحها من جوا، مشان انظف انظف انظف. ها ها طبخنا محشي. ها ها عبيته بكرشي. ها واللي ما بحبك يا عصام العصامي. ها ريته ان شاء الله ينشل ويتكرسح ما يقدر يمشي. امين. قلت له انه جايين نسرق البيت؟ ايه لك شلون لي ساعة عم اقول انا. بتعرف انت يدخلوا البيوت من ابوابها. مزبوط معلم. خيو ادخل اشوش لي ايش في جوا بالمطبخ الله يرضى عليك. امرك معلمي امرك. وانت ليك ايش في عندكم شيء ينسرق وليه؟ حرامي. لا تقولي حرامي ترى ببليكي في حالي. ها؟ ايوه لا تقولي حرامي. خلصينا اشوي. حرامي حرامي. لك انا مو قلت لك ببليك. يا عالم يا خلق راودتني عن نفسي. يا عالم امرأة تريد اغتصابي وأنا رجل أخاف الله رب العالمين. حرامي مو؟ لأني شايفتيني لابس خفافة سراء من العبارة وقلابية ودبجانة تستجري تقولي عني حرامي. وهدول عم بيطلعوا على التلفزيون كل يوم لابسين طعم وقرافيتها في وضح النهار عم بسروكم، ما بتستجروا عليهم تقولوا عنهم حرامية مو؟ تفي في وجهك الله يصلحك. هون تعال بركي هون، تعال هون، تعال تعال بدون مقاومة. يلا يلا يلا. ايش في عندكم شيء ينسرق؟ ايش هلا؟ ليه بقول لك يا ام بري؟ لا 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 بدون مقاومة، هذا اسمه ختام بدون ألم. لا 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 لا. وجع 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 وجع. عصام، شلون هذا بيطلع؟ لك يا عصام، اي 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 عيار 14. لك عصام في؟ ايه في، معلش. بسم الله الرحمن الرحيم. لك ايش في؟ ايش ما كسر لك؟ لا لا حيطة موبايلي على الرجاج.